قضاء الكوفة ناحية الحرية، هاي في منطقة ابو حلان، احدى المدارس الموجودة. شوفوا المآسي والكوارث، هاي صار لها سنة من البنت، ما صار لها 50 سنة. كرار ابن عمي تفضل صور. شوفوا هاي المدرسة هي سلمت صار لها سنة، ما صار لها. شوفوا الساحة مال المدرسة، شوفوا الشغل الدرجة الأولى ما شاء الله. شوفوا فلوس العراقيين وين تروح. اي خوش صبة درجة أولى، شغل درجة أولى، ونعم من الله. وهاي المليارات مال العراق تروح هدر. شوفوا المأساة، شوفوا المأساة، الكوارث، الغش بالمال العام، شلون استلموا المهندسين، المحافظ وين، التربية وين، شوفوا مخيطها، ما اعرف شو مسوي لها، مدرسة جديدة بكذا مليار. حسن. شوف المأساة، افتحها خالد حسن، من رخصة الدولة كل ما حد يشتكي علينا، تقولون خربتوا بس هي خربانة، واحد يشتكي علينا بالقضاء، لا تقدر تفتحها، هاي شوفها. خالي كان نص كل الصبة مفطرة، هاي لأطفال ابتدائية تقع على رسم تقتلها.